نوريكم كيفاش نبريباري البروتين تاعي. عندي هذه قرعه فارغة، عندي البروتين تاعي اللي حطيته في الباطا تاع المرجان، عندي واحدة كوندي جديدة. واش عندنا ثاني؟ عندنا l'extrait تاع الشوكولا. معلوماتكم، هذا بروتين فيه ال goût تاع الشيكولا. OK، عندي la boîte هذا، نفتحو القرعه، راني درت لها شوية بروتين. نديرو la boîte، نفتحو، نديرو زوج مغارف صغار، هي ما ندير زوج مغارف كبار. Voilà، هكا c'est bon، parce que راني داير مغرف déjà. هكا لي كيف نخبط هكا باش تهبط. Voilà، نزيد نفتح كونديا. نعمرها حتى الفوق، نحب الحليب. هكا من بعد نحو هذا ونزيدو l'extrait تاع الكراميل، تاع شيكولا، قلت لكم تاع الكراميل بزاف. نغلقوها ونمخضوها بقوة. هكا نزيدو نسكروها، نديرو des paillettes، شربوها بصحتكم. هاي حسيتها.